مد مكسورتك لشوف شو بدك تنشر غسيل. منو هذا اللي عم يرن الجرس؟ زر زر زر. مش كل ولا ضوء القمر يا بجسي؟ ضوء القمر. ايوه ان شاء الله كل ايامك فرح يا محجوب. منين بده يكون في فرح وانتم موجودين؟ فوتوا فوتوا. شرف ان شاء الله عبال. شوفوا لي هالمانجا هي. لك 20 ساعة لحتى تلبس القميص. ظروفي صعبة يا بي، بعدين الشغل بيخلص والعمر بيخلص. لك شو دخل اللبس بالعمر؟ أكيد حمار، لا حمار. طول بالك عمي أبو محجوب، حرام عليك، اليوم خطبته ليك مع حلال طالع، علي حلال طالع مثل وائل كفوري بموعدتك بنجوم الليل. القرد بعين امه غزال. لك أنا شو ما حكيت عني قليل عمي غسان. لك خلصنا بقى، يعلوا لقلبك عل خلصنا. لك لوين بدنا نروح لك عمي؟ عدوا نضيفكم شيء قبل ما نروح. يا محجوب لا تعصبني، العالم عم تستنانا تحت بالسيارة والأستاذ حسان معهم، رح نتأخر على الجماعة محجوب. أنو جماعة عدو؟ لا أنت جعش رسمي، خلصنا ولا؟ لك الجماعة اللي بدنا نخطب لك بنتهم يا بهيم. لك اي والله تأخرنا على الجماعة، امشوا امشوا امشوا. لك وين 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 بدك تروح مثل ديك المنتوف؟ مالك شايف حالك؟ خذ الجيليه خذها. البسها. البسها. شو اسمها هي يا بي؟ ديك المنتوف. يلا جيليه هي. محلاي. محلاي. يلا البس البس البس. البسها. ولك خلصني بقى 6 ايام، روح على الطريق. يلا روح، تفضل عمي أبو محجوب، تفضل. روح سكر الاوضه. روح. الله يسعد مساكم ان شاء الله. الله يخلينا اياك ويطولنا بعمرك. الله يسلمك. شو عمي؟ شو اخبار اللحمة اللي ماشي حالها. غليانة؟ لا. تبارك الخلاق فيما خلق. الله يسلم نياتك يا رب. انا بحب القهوة منو. يسلموا ايديك، يسلموا ايديك. يسلموا باوجي. طيب القهوة؟ شرفتونا. اهلين وسهلين. لك عمو مو عيب عليك ما تشرب القهوة هي أول مرة بتفوت بيتنا؟ مو انت بتعلمني العيب لك عمي. خلاص محجوب شبك عمي، مشان الله لا تواخذنا، نحن جيناك طالبين لا تردنا خايبين. بإذن الله ما بنردك خايب. ايه مولانا، جئناك طالبين ايد بنتك المحروسة بنصصوار لايد ابننا المحروس محجوب افندي. بيشرفنا عمي. تسلم عمي تسلم. ايه اخي شو دارس انت يا ابني؟ شو بدك بهالقصة لك عمي؟ بعدين مين انت حتى تسألني هيك سؤال؟ لا عمو لا، محجوب دارس ومتعلم، واصل للبكالوريا واخدها، وزلمه كسيب تعيب، يعني ما يغرك هذا الشكل. وشو بيشتغل ابنك هلا بالله؟ لحام. انا لحام وابني محجوب معلم لحام واجير بكعكه عندي. لحام؟ ايه سيدي لحام ومعلم كمان، ليكون ما عجبك ها؟ يعني لك شو يعني ما يعني؟ وين رايح بالعتمة انت؟ شايف قصة اللحام مو عاجبتك؟ يكون بمعلومة جنكيز خان ابوك كان لحام. لك ايه الاسكندر المقدوني بتعرفه؟ بحط رقبتي ما بتعرفه، ابوه كان لحام، هتلر ابوه كان لحام، لك ميسي، ميسي تبع تشيلسي ابوه كان لحام. عمي عمي محجوب شاب ولا كل الشباب، يعني شاب بينشد فيه الظهر، اخلاق، مثقف، دارس، يعني بيعجبك عمي بيعجبك. طيب طيب ان شاء الله بيصير خير. خاطرة ابقى رد لنا جواب، ويكون بعلمك انه اللحام مو حد صائب. قوم يا بيقوم بيقعد رزك وينخفي حسك، قوم ولا تذكرها هي عمي ابو رسمية ها؟ لك منين قرشك هذا مو من اللحمة؟ تصدق الله يلا قولوا يا رب ان شاء الله يصير خير. شرف عمي ابو محجوب. الله معهم الشباب، الله معهم. سلم لي على رسمية. الله يسلمك، قول يا رب يلا صدق.